مرحبا، بهذا الفيديو راح نتعرف كيف نفعل الذكاء الاصطناعي بالواتساب. تابعوا الفيديو للنهاية، قبلها حطوا لايك، اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، ويلا نبدأ. راح نحتاج لرابط، راح احط رابط بالوصف وبأول تعليق. بننتقل لصفحة الرابط، دخلنا على الرابط مباشرة راح يعطيني هاي الصفحة. بتروح للكتابة بهاي الخانة، الكتابة باللون الأزرق، نضغط عليها مباشرة راح يعطيك هاي الكتابة من الأسفل. نضغط على متابعة الدردشة المستطيل الأخضر، بعدها راح نضغط على إرسال من الأسفل، بعدها راح يظهرك بهذا الشكل. راح نضغط كمان على accept هون. بعد هيك فيك تكتب أي سؤال لحتى يجاوبك عليه الذكاء الاصطناعي من مايكروسوفت داخل واتساب. مثلا كتبنا هذا السؤال، راح نعطيه إرسال، ومباشرة مثل ما أنتم ملاحظين أعطانا الجواب.